ولينا مهزله. كيتلاقى معاك بنادم كيقول لك فين غادي يا فرانه، هادشي ما عندكمش الماء. اقول له ودي راه كاينين في واحد البلاصة فين المواد، حنا راه مهمشين وزعما راه كنخلصوا جميع الحقوق ديالنا، كنخلصوا المسائل ديالنا الضريبية، الضمان الاجتماعي، المسائل ديالنا، الضوء، الماء، كلشي. كتعيط عليك الدولة على اساس باش تخلص شي حاجة، كنمشيو كنأديو الواجب ديالنا. وعلاش هما حقنا ما يجيبوهش لينا وكنسالوه؟ الماء، الضوء، الصحة، الطريق، التعليم، وزيد وزيد وزيد، داكشي حقي. اش قال الملك ديالنا نصر الله في الخطاب ديالو؟ كل واحد عطية حقه. اي كلشي غادي يجي دقه دقه، واني ماشي تهمشونا. وانتم راه كلشي كتشوفوا الضوء. صغير كنت كنقرا، انا باقي صغير، ها انت اللحية نط لي انا سنين باقي ما عنديش الماء، وحقي هذاك حقي. وإنا اش غادي نقول لهم؟ حسبي الله ونعم الوكيل في المسؤولين. الا ما شديتوش هنا غادي نشدو عند الله، وحقي ما غاديش يضيع، حيت هذاك حقي. صوت عليك كيمشيو الفلوس في المهرجانات وفي الخوال الخاوي، الخوال الخاوي والو. ابسط حاجة ما عندكمش. الزعر هبشام دوك الميزانية ورشها على دوك سفوح الجبال اللي ما عندوش سير دور سيدي. نهار كتكون الحملة كيمشيو يديروا الزرود وينشطوا صافي، عا كيقضيو غرضهم، ما بقيتيش تشوفهم. وشنو هي هذيك؟ وهاد الاعوام كامل كيجيو عندكم الايامات الانتخابات هنا، كيجيو نهار الحملة يجيو ويدق عليك. وكاين اودي وشنو هو اللي كيهرسك؟ بحال دابا مثلا حنا في الدوار مثلا، على ابسط مثال، دابا حنا درنا مع الناس باش يتلاقاو مع القناة هنا باش نديروا روبورتاج بحال هكا وياخذوا الاقوال ديالنا. راه حتى المسؤولين ملي كيشوفوا واحد البلاصة الناس نايضين وبالكثره راه كيتخلعوا كيخافوا، باش لا يشوفهم مسؤول اخر فوق منهم يقول له هذوك الناس واه. شو على نهار درنا زينا، درنا البناوات، المسائل داكشي، درنا على ريوسنا وتعاونات معنا الجمعية والمسائل. وصلت التصاور ديالنا وصلوا للبرلمان، قال لهم راه كاينين شي ناس خدامين بالموارد الذاتية ديالهم. يلا شنو هي هذه؟ انا حقي. ها انت دابا مثلا، انت شوف ال château، ها انت ال château هو شحال باش بعيد علينا. قول اسيدي ها انت تلقوا غادي ينزل الماء بوحدو، ما دير لي لا بومبات لا والو، حنا نستافدوا نخلصوا المسائل ديالنا، نخلصوا واخا كاين الغلا كاين كلشي نتقاتلوا الحمد لله. حسن من السيتيرنا بعدا، حسن من السيتيرنا. وتخيل دابا مثلا فاش السيتيرنا هي كتجي كتخويها راه ما تشربهاش ديك الساعة. شو على الماء اللي كاين في الروبيني كاع ما دير واحد دير لا حرج، عاد خلي السيتيرنا اللي كيتخوض خاصك تخليه واحد شوية تيصفى باش تشربو. كتوصل واحد الوقيته السيتيرنا كتوصل لواحد ال niveau ديالها صافي، هذاك كيولي حار ما تشربوش، هذاك كتسيق به كتدوش به وهذا الماء ما خفتيش يضركم على حساب الكلاوي. وحنا مازال اللي صغار الدنيا هانيه غنصبروا، والدراري الصغار الله. اول حاجة بعدا الكلاوي كيتهلكوا. وزيد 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 وزيد. رسالتك اليوم لهاد الناس؟ رسالتي عزيزه خنوش، حسبي الله ونعم الوكيل فيك. نهار كتقول نصوتوا عليك كنصوتوا، وحنا حقنا ساهل. ما بغيتيش تجيبوا ليا انا غادي نبقى مقاتل مع الحياة الى ان يرث الله ما عليها، ولاني حقي راه ما غنسمحش لك فيه، حيت هذاك حقي وكنخلص المسائل ديالي كلشي. ولا اله الا الله المستعان. شكرا. وهاد الناس هادو تنمشيو تنديروا الواجب ديالنا وتنلوحوا سميتو الورقة ديالها سميتو الانتخاب هكا، وتا تيقول لك راه غادي ندوز لكم، غادي نديروا لكم، غادي نفعلوا لكم، والو ما كاين والو. في العام اللي جا، العام اللي جا، العام اللي جا بحال هكاك، العام اللي جا بحال هكاك، وتنغوتوا ولكن لا حياء لمن تنادي والو. رسالتكم اليوم لهاد الناس؟ رسالتنا هو يجوا يشوفوا من حالنا، ما عندنا لا ماء لا واد الحار لا والو لا الضوء. شكرا. ومهمشين بزاف هنا ومكرفسين، مكرفسين لواحد الدرجة لا تصور. اخويا لا حنا هنا لا اكثر من 20 سنة. انا دابا هنا فاش جيت الحي اللي ساكن فيه لا كانت عندي 6 سنين، ودابا لا في العمر تاعي 25 سنة. وهاد المدة كاملة لا ما كاينش الماء، والماء كنجيبوه بالسيتيرنا فيها 4 طن ب 2600، وكنجيب جوج انا دابا في الشهر كيتخاو عليا جوج. كيفاش دابا تخيل دابا انا جوج سيتيرنات دايرين 2600 الوحدة، يعني 5200. 5200 ودوك شدوها عند واحد السيد كنشكرو بزاف. ودابا كون ما عنديش دابا داك الضو اللي شادو عند داك السيد باش غادي نضوي انا، و 3000 ريال كيجيني في داك الضو، يعني 3000 5000 هي 8000. وانا عندي اسره فيها 4 تاع الناس، وكاين واحد السيدة اخرى حتى هي كنتعاون معاها وخدامه على قد الحال. كيفاش على قد الحال كي غتخلص؟ كي عندي تجيني انا 8000 ولا 9000 في الضو والماء، وداك الشيء اللي غناكل انا في الخدمة كيوصل 500 درهم في الشهر. اش غيت لي انا ما ناكل الخوت تاعي؟ هذا الشيء ماشي معقول. وبغينا حتى سميتو. بينا الضوء. الضوء راه كاين. 2024 الدواور فيهم الضوء، هنا عندكم ما فيهش الضوء. ما فيهش الضوء، ما عندكش الرخصة. كتبغي تقول لك لا ما عندكش الرخصة، عطيني سي سبب او شي، يقول لك سير جري طوالك. اش غادي دير؟ ما عندك ما دير الا انك تقاتل في هذه المنابر الاعلامية، وكنشكركم بزاف. وكاينه بعدا واحد الجمعية بعدا دايرة الواجب ديالها، هي جمعية ايت المودن التنمية والتكوين، تيجريو على الملف دايرين المجهودات ديالهم، كيترفعوا دائما، كيطلعوا ويهبطوا وقايمين بواجب. كنشكرهم جزيل الشكر، ودائما كيجيبوا الوثائق ديالهم، كيمشيو بطرق قانونية، وهذا الشيء اللي كاين. وقنوات الصرف الصحي تا هما ما عندناش، كتبقى تحفر الارض، كدوز واحد القادوس تدوزها من الدار تاعك حتى لبرا، وكتحفر ليه واحد البلاصة حفره كبيرة، وكيبقى داك الشيء. كيديروا هنا الحفرة مطامر وكتخلي غرض. وكاين بزاف دابا الطريق عندنا حنا تما في الحي تلقى بزاف تاع الحفاري ديال واد الحر وتاع الصابون، كدير قادوس في السطح، كيبقى يتخوى داك الماء تاع الصابون، كتولي الزنقة لا حول ولا قوة الا بالله. اي والماء فاش كيجي من سيدنا كيكون نقي، ولكن فاش كتوصل واحد المدة كيبقى فيه داك الوسخ، كتلقى سراق الزيت، ما تقدرش مازال تشربو، كتلقى سراق الزيت، تلقى تما في الدبان، كتلقى تما في الرتايل، وتتضرر. المذاق ديال هذا الماء كيداير حار اصلا، هو اصلا هو كيجي هو حار، داك الماء كيجي هو حار. وعندنا حنا فيها فاش كينزل كيبقى فيه بعدا شوية تاع الماء، ولكن فاش كيوصل واحد نص متر ديال الماء ما تقدرش تشربو، ما تقدرش تشربو. citerne اخرى عندي انا citerne حتى هي مصديه. وهاد ال citerne ما كاينش اللي كيراقبوهم وكيجيبوا لكم الماء مصدي. وعندي الدراري انا ما مساليش كاع داك الشيء، هو كيخوي لك الماء وتيزيد وتخلصوا يزيد، هو يخلصوا يزيد. وعندي الدراري خوتي انا صغار راه دائما كيمرضوا. انا هذاك النهار قعدت معايا واحد منبر اعلامي دويت معاه، قال لي ديك الساعة مريض، وفاش دوزت لقيت باللي الماء اللي دار لي هذاك المشكل، الماء دار لك هذاك المشكل ديال الاسهال الدراري والله. وباقي مستمرين كتشربوا في هذا الماء، ما كاينش غادي، ما كاينش البديل، ما عندنا بديل. دابا المشكل حنا راه كنشريو الماء ديال السقاية بالثمن ديال سيدي علي. الماء ديال السقاية بالثمن سيدي علي. حنا دابا كنشريو سيدي علي وكنشربوا سراق الزيت، صافي داكشي اللي كاين. 40 فرنك الشهر راه هي هذه، خاص واللي مريض وعاد الدويات، كاع اللي مريض وعنده الكلاوي داكشي هذاك راه عاد الدويان، هذا الا حيد الدويان غادي يموت على حساب اسباب هذا. ويوليو عندكم هنا صحاب dialyse بزاف. لا كاينين، لا كاينين، لا كاينين حاليا. الا ما جبتيش الماء ديال الحانوت ما غاديش يشرب، هذا غادي يموت في البلاصة. واحد النقطة اخرى، واحد النقطة اخرى لفت لها الانتباه، مول ال citerne قال لنا غتوصل واحد الوقيته هاد الناس اللي كاينين ولاو محدودين قلال، صافي غادي يمشي بحالو، يعني المدخول تاعو ما عادش باقي، ما بقاش المدخول ديالو رغم الارتفاع ديال المحروقه وداك الشيء. هنا الناس قلال، كاين واحد 100 دار ما خدامين، ما يمكنش اللي قابل هو هذا الحي. غتوصل واحد الفترة مول ال citerne غيمشي، شكون اللي غادي يجيب لنا هذا الماء؟ كي غادي نديرو ملي غنجيبوه؟ وتكون كاين على الفرشة المائية نحفروا بير، ما كايناش الفرشة، الامطار ما كاينه، ما كاين لا منين تجيب الماء لا والو. ابعد نقطة علينا بالماء كتنزل ليها 6 كيلومتر، الي 6 كيلومتر، يعني 12 كيلومتر باش تنزل حتى لتحت تجيب الماء. ولا مثلا تجيب الماء الا لقيتي مثلا شي واحد مثلا نهار يمشي مول ال citerne تبقى تمشي تسقي عند شي واحد، راه بنادم غادي تقهر. هي حنا بغينا ديالنا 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 ديالنا، حنا سيدي نخلصوا الواجبات ديالنا ويدخلوا لنا الماء ونخلصوا كما تنخلصوا ورقة ديال الضوء، نخلصوا ماشي مشكل ديك الساعة، نخلصوا حتى الورقة ديال الماء حتى هي. ولا كتخلص الماء دابا ما تجيكش فيك ديال 2600 وهذيك حنا تنخلصوا 5200، لا راه 8000 باش تطلع على سميت السيدة 8000 اللي كتجي لها 8000 ريال. راه حنا راه عندنا اسره جوج اسر، ما يمكنش حنا راه حنا راه الا جاتنا ديك 5000 ريال في الشهر ولا 6000 ريال كل ما في الدار ماشي مشكل، ماشي بحال انت كتشرب واحد الماء كاع فيه سراق الزيت فيه حار مشور عليه وغتجيك ديال 5000 6000. الورقة ديال الماء حاليا شحال تجيهم لتحت كاع 20 درهم 50 درهم، ماشي شي حاجة. ولكن هنا راه دابا كتبغي غير تدوش، كتبغي غير تدوش وخايف لا يتقطع عليك الماء، خايف لا تسالي لك ديك المطفيه، كتبغي غير تدوش كتخاف من تسالي عليه على سميتو. دابا بحال الا تتصب المرا ولا شي حاجة تسالي لك على الماكينة ديال الصابون تتوقف، كاين اللي تيدخل تيدوش صافي كيتقطع عليه الروبيني صافي ما تلقاش الماء، علاش ديال داك الصابون. واحد النقطة فاش اش كيخلي داك الماء باش يولي فيه داك السرق الزيت داك الحشرات، فاش كيجي هو من ال citerne كيجي مزيان. كيهويو داك الماء مزيان. ولكن اش غادي دير؟ انت دابا بقى تغسل ديك المطفيه 15 يوم 15 يوم غادي تعيا، كتبقى تغسلها مرة في 3 شهور، مرة في 6 شهور، الا تقاتلتي كاع. داك الشيء اللي كيخليك يبقاو يهبطوا الحشرات. حتى السيتيرنا الا كيجي فيه نص الديار راه الدراري الصغار شنو هما ذنبهم؟ بل علاش اللي ما سميتو هما شربوا واحد الماء اللي نقي والماء صالح للشرب بحال اللي كيشربوا عباد الله. علاش هذا الشيء زعما؟ علاش حنا ماشي مغاربة؟ راه حنا راه 2024 هذه راه مقبلين على كاس افريقيا. حشومه باقي طلع السيتيرنا السديه، باقي حشومه تشرب الماء ديال الصدا وفيه الحشرات وفيه سراق الزيت وفيه شحال من حاجة. هذاك الماء اللي كنشربوا دابا راه الا درتيه النباتات محال واش غادي يموتوا. عندنا جا الله من جهتنا عندنا واحد المناعة قوية زعما لا حول ولا قوة. كلشي غيمرض. والمغرب مقبل على تظاهرة رياضية زعما. وال terrain حداكم راه ما باينش. ورانا 2 كيلومتر عندك ال terrain 2 كيلومتر راه كاين حدانا، ما كاين حتى 2 كيلومتر. والشريج راه حدانا 100 متر. ها الشريج هي الدار ديالنا، ها هي الشريج ها الدار ديالنا. كتسمعوا لي الماء هو كيتخوى تاع تسمع الماء تيتخوى هو جاي الشريج هذا. دابا الشريج حداكم وانتم خدامين بهذا الكواد. ايوا شوف احنا باش انت شوف باش نسقيهم من تحت. لا العيال نجيب انا واحد كنهز بها كان ما كيلومتر 8 باش تجيب هاد اللاطه ديال الماء تعمرها تعمرهم وتحطهم سكوت على اساس ديما مهدد واحد الوقيته وانت فيها كتسالي بلا ما تعلمهم. هادشي اللي كاين. ولا تقطع هي الضو اللي عطاني داك السيد انا لابس ليلة والبوطه اللي كندير. الضو ما كاينش عند الناس، باقي غير بالشمع والفتيله هنايا. والله 2024 عباد الله وباقي خدامين، وباقي الفتيله كاع ما كاين عند مول الحانوت باقي، والشمع باقي. والشمع تا هو غالي بنجيبو حنا الناس ممكن تمشي نمشيو للجهة طبعا. سير كما كتشوفوا متابعينا الكرام، هاد الضواحي ديال اكادير الماء ما عندهمش. راه قال لك الناس هنا 30 عام و40 عام وما عندهمش الماء. شوفوا الطريقة باش كيجيبوا الماء. وهادو راه ما بعادش على اكادير، راه ما كاينه حتى كيلومتر صحيحه من هنا لاكادير وما عندهمش الماء. والدواور من جوايهم راه كلشي عندهم الماء والضو، هاد الناس ما عندهمش الماء، والسبب التهميش ديالهم الله اعلم.